شوفوا شو جبت لكم، بدي اكسرهم عليكم. وكمان استنشاق. جاهزين للجولة النهائية؟ 1 2 3. Wow، أكبر box بالعالم. شو جواته يا ترى؟ خليني أشوف. لك شو بدك تشوفي؟ هذا ال box وين اجى الصندوق؟ ما بعرف، لقيته بالصالون. خليني نفتح. شو تتوقع جواته؟ أنا بتوقع سيارة. أنا باربية. شو لا هذا؟ لا، هدايا. يا محمد تعال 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 شوف شو، تعال شوف جواته. بعدين مين قال لك تفتحوا بركة هدول؟ ما خزنته بدك لك لا بركة، هدول مفاجآت سيارة هدايا. استنى لا تيجي الماما وتحكي لنا. لا خلينا نشوف. لا بدنا نشوف. شو عم تتخانقوا؟ شو لك لك حاجة تتخانقوا؟ حاجة تتخانقوا. لحظة لحظة، بدكم تعرفوا شو جوات هدول الصندوق؟ سؤال، قديش باقي له لرمضان؟ 4 أيام 3. عرفت، معناتها بكرة رمضان. لا، هدول جواتهم شي بخص رمضان. يلا تعالوا نفتحهم مع بعض. لرمضان؟ إيه، كلهم طلبناهم اونلاين، تعالوا نشوف. اصلا عنا الزينة، ليش لا تطلب؟ ما انا طلبت شوي، مو كتير، ما فلستوا كتير البابا، شوي. شوي شوي. شايفة هاي ال box؟ هي box كبيرة لأنه فيها شيء كبير كتير. حاج تتحذروا، خلونا نشوف جواتها. يلا، 1 2 3. خلينا نبلش بهي. ايه نبلش بهي، يلا. Wow، ايش هاد؟ هي stand مكتوب عليه رمضان مبارك. Wow، حلو. يلا هي حطيها، ايوه ركبيها هيك، حطي عليها هي. مثل الشاشة. ايوه مثل الشاشة وفيها إضاءة، حطيها على جنب بعدين بنركبهم وبنبلش. شكلها حلو. شو بتتوقعي لولو جواتها؟ تحمسوا يلا، بدي احمسكم كثير. انا بقول يلا افتحي بسرعة لولو، انتبهي بس لا تنكسر. فونيكس؟ لا. Wow، شو في؟ اوه. شوفي هاي لإلك. ايش هي؟ هي تمرية بس من هون تنحط. والله حلوة. واطلع اركبها ولا؟ لا بعدين بنركبهم كلياتهم مع بعض. احلى شيء فيها ولا هي هاي جد. عن جد. راحة نفسية هيك. يلا القطعة اللي بعدها. اوه، هدول لو تعلقوا على الحيط. ايه انا هيك مفكرة انه نعلقهم هون حلو. مع الديكور او كذا، لو كانوا لسه اكبر بيطلعوا احلى. أيوة. شو رايكم فيهم هدول؟ حلوين كثير. كان انا ملاحظ شغلة لحد الان. ايه. ابيض وخشبي. تماما. بتوقع هاي للفطوريات صح؟ كيك. للمعروك، يا عيني عليكم. يلا اللي بعده. يلا. هلا شو؟ هاي الصينية هون رح تحط القطايف. ممكن احط قطايف، ممكن احط تمر مشكل. هاي التمر. Candy. فوانيس. اوه. يا عيني بجننوا. عليه تمر. حتى عليهم هدول فوانيس موجود عليهم تمر. ايه تمر. هاي كمان. وهي كمان عليها تمر. واحدة ليوسف واحدة لألي، ايش رأيك؟ لولو فصلت وحدة إلي وحدة ليوسف. هاي شوفي، هاي لنعلقها على باب القدام ولا بال هي باب الشارع، او ممكن نحطها قدام على باب الغرفة كمان، مكتوب عليها كمان رمضان كريم. Candy. هي candy. Candy. احذروا شو هاي. ايوه مسبحة. اعطيني هاي إلي. يلا اللي بعده، جاهزين تشوفوها؟ 1 2 3. Yes. رمضان كريم. شو رايكم فيها؟ حبيتوها؟ احلى وحدة لحد الان. خلينا نفتح ال box الثاني ونشوف شو جواتها. قبل الكسر معناتها كاسات او صحون. رمضان مكتوب كريم. عليهم رمضان مبارك. شيء بخص رمضان كمان. يلا لولو دغري. هدول نحط هون وراها شيء. نحط شمعة هون ماما. إيه. ايوه يا عيني عليكي. شمعة. هي ماما مثل المبخرة صايرة. ايوه. إلها. بس مو لألا، ما بعرف وين تبعتها. هي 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 صح؟ ايوه هاي لهي. اوه ماما، هاي عليها تمر ولا شو؟ هي تبعت تمر بس اصغر تمرية بالعالم. عن جد. وهي مبخرة. يلا اللي بعده. هي شوفوا مثل البيت صايرة، محطوطة عليها هلال رمضان. مأذنة، يا عيني عليك. هي مأذنة صغيرة وهي أصغر. وش في كمان عنا هون؟ Wow، هذا هلال رمضان. مكتوب عليه رمضان مبارك. يا عمري أنا، مكتوب عليه رمضان كريم. هي شو لولو هاي؟ اشكال نجمة. نجمة رمضان. يلا اللي بعده. اوه ماما، متفاجئات. متفاجئة. هاي بس يقدم بطلق. مدافع رمضان. يا طلعي يعطينا. هدول يعطينا ما لهم علاقة برمضان، هدول لبعد هذا رمضان. نفس هذا بس واحد كبير واحد صغير. ايوه هاي مثل السكريه او بنحط فيها سكاكر. شوفوا لي guys، هذا اصغر مدفع بالعالم. شوفي النجمة عليها شمعة، شمعدان، في كذا نجمه هون صار. شوفي ماما، هاي الصينية اللي بنحط عليها الديكورات. هاي اللي بتجمع كل هدول بهذا. ايوه يلا اللي بعده، اخر وحده، اخر قطعه هاي. إيه. واخر قطعه هذا stand بنحط عليها الديكورات الموجودة كمان. يا عيني شو سويتوا الدنيا كركبه وفوضى صارت مو طبيعية. رمضان اللي قبل هاد كان عنا فوانيس، كمان رح نستخدمهم، ورح نستخدم الحبال الزينة اللي كانت عنا بالرمضان اللي قبل، رح نحطهم. اهم شيء الخيمة. لا خيمة ما رح نركبها هالسنة. ليش؟ كل سنة بنركبها، هديك السنة تخانقنا مع البابا مشان الخيمة. ثلاث مرات ركبناها. هالسنة ما رح نركبها، بس رح نعمل شيء جديد وفكرة هيك من اختراعنا نحن. هلا خلينا نقوم نزين، نظبط، نرتب هدول الاغراض كلياتهم مكانهم، لانه الدنيا صارت كلها فوضى وكركبة. يلا رجعوا هدول، حطوا لي اياهم على الطاولة، حطوهم مكان واحد. اصغر يقطينات بالعالم. طيب حطهم هون كلياتهم. يلا الله اكبر. اسروا، يلا يلا ضبوهم اول شيء، وبعدين خلينا نبلش بالزينة لانه كثير كثير تاخرنا. يلا على السريع. تاخرنا. ايوه مشان نفاجئ البابا فعليا. روح ساعدهم انت، ليش قاعد؟ يلا في زينة جيبوا لي اياها، خدات والمفرش جيبوها كمان فوانيس والفوانيس، يلا جيبوهم على السريع. ايوه يا عيني عليكي، هدول اهم شيء. هالمرة رح نعمل design جديد وشغلات كثير حلوة. عن جد؟ اي لسه صفر، نحن لسه ما بلشنا رمضان، نحن يعني ما في شيء اسمه صفر. وهدول فوانيس السنة اللي مضت، وفي هون فوانيس ثانية زينة من السنة الماضية، اكيد رح نستخدمهم. تزيد الاجواء. يا عيني عليكي. وهي التمرية هاي تبعت الشمع بنحطها هون. ايوه هذا فانوس صغير بنحط جواته هون. بس نحن كثير تاخرنا، لازم نخلص الزينة قبل ما يجي بابا. يلا كثير متحمسة. guys اكيد مستغربين انه سما حطت الحجاب واخيرا، كلكم كتبوا لها بالتعليقات الف مبروك. احنا اخترنا ينزل هذا الفيديو الزينة قبل، ليش؟ لانه رمضان على الابواب. واذا حابين تشوفوا فيديو سما وهي بالحجاب روحوا وصلوا هذا الفيديو لقديش؟ 10,000 like، وصلتوا رح ازعل منكم. بعد هذا الفيديو دغري رح ينزل فيديو سما بالحجاب، ترقبوا. كلتكم لا تنسوا تحطوا ال like والاشتراك وشاركوا الفيديو لاصحابكم مشان تشوفونا دايما عم ننزل فيديو. انتم شجعونا بال like والاشتراك لحتى نستمر معكم. يلا نكفي الزينة. حط هدول فانوسين. ايه وين بدك تحطيه؟ رح واحد هون والثاني وين بدك تحطيه؟ نفس المكان. نفس. يا عيني عليكي. يلا اول شيء خلينا نركب المخدات. تعالوا نشوف ال cushions الرمضانية شو عنا. عنا اللون الذهبي، هذا اللون الثاني هذا نفس الشيء ذهبي، بس ذهبي عن ذهبي بيختلف. مكتوب عليه رمضان كريم. بتعرفي تعمليهم؟ يلا لنشوف، فرجيني ابداعاتك. يلا لاشوف. هي كمان مكتوب عليه رمضان كريم. رمضان كريم. هي اصغر، هدول اكبر، هدول كبار. وفي لون الاسود كمان، في لون الاخضر، في لون الاخضر. هلا خلينا نعمل اللون الذهبي وفي لون الاسود. يلا الاسود. يلا سما اللون الاسود، ويوسف كمان اللون الاسود، ومحمد ولولو اللون الذهبي. يلا نشوف مين رح يسبق. انا رح اساعدكم شوي، رح اساعد هذا الفريق شوي وهذا الفريق شوي. حط الابيض مع الابيض مشان يبين انه ابيض. صح، لانه الاسود بيبين بعدين. صح، برافو محمد. يا عيني على ابداعاتك يا يا عمري لسه ما صرتي 6، لسه 5. 5. لولو بتحب تكبر حالها مشان تروح على المدرسة بسرعة. والله. شو مكتوب عليها؟ ايه رمضان كريم. يا عيني عليك، متحمسة لرمضان؟ إيه. مين متحمس لرمضان أكثر واحد فيكم؟ أنا بدي أصوم. بدك تصومي أنتي؟ إيه. لولو بدها تصوم؟ شو رأيكم؟ لا رح نصوم. لا لا لولو هالسنة. لا حول ولا قوة إلا بالله، على المدرسة بدهم يخلونا نمتحن ونداوم. إن شاء الله بيراعوا ظروفكم، ما رح يخلوكم بصير عندكم اختبارات. أسكر لك إياها أنا؟ إيه. يلا هاتي أنا بسكر. شوفوا guys، أول وحدة لولو عملتها، برافو لولو. والله لولو عن جد، هي ليكنا بصورها. لولو يلا اللي بعدها، لولو لولو قوام اللي بعدها، خدي اللي بعدها. يلا نفس هي المخدة، هي أول وحدة سما عملتها، وهي يوسف كمان عملها، تقريبا الكل عمل ما عدا محمد. ليش أنت بتأخر آخر واحد؟ ما بعرف ليش ما بتدخل معي. صعبة هي لأنه بجوز مخدة كبيرة وال cushions صغيرة. ما بتتسكر. يلا خذ اللي بعدها وأنا بسكرها. خربتها. oh my God، تفتح بالمرة. عن جد ما بتفتح، بس خلص هيك بعدين بنظبطها. رح اخذ انا. لذلك لا حدا يسكرهم غير انا، انا بسكرهم بعد ما بنحط الوجه على المخدات. بنشوفكم guys. خلصت المخدات واخيرا بعد تقريبا صرنا اكثر من نص ساعة ونحن عم نعمل بس هدول المخدات. وكمان ايش انشق انشق مخدة كبيرة وهي صغيرة. عن جد. هاي مين هي شقة هاي؟ مين وزعها؟ هيك. شوفي. Oh my God. انا زرعتها وعملتها. برافو لود. شيء الخضراء لانه كبيرة والبقية كلهم صغار هيك. oh my God شو صار؟ يا عيني يا عيني. لا لولو لولو بتخربطيهم هيك شوي شوي. wow شغال. تتغير. يلا لحظة نشوف هي إذا شغالة. يا عيني هيك بتبين عن جد زينة رمضان. بعد شوي بعد ايدك. يلا لتساعدكم لولو، هي أصعب مرحلة نحن بنعملها، تخليص الحبال. يلا guys هلا رح نعلقهم على البرداي، بعدين بنشوفكم. جاهزين؟ جاهزين. متحمسين؟ متحمسين. مين متحمس أكثر واحد؟ كتبوا لنا guys قديش بتعانوا بتخليص الحبال من بعضهم. وهيك بعد ما علقنا حبال الزينة واخيرا، هلا اول شيء نمد هي السداجة. يلا قوم بسرعة، تساعدوا تساعدوا. يجي البابا فوق بدي اياها. ايوه لهنيك، انا بدي اعمل شغلة ثانية هون على الزاوية. شو بتعملي؟ هلا بتشوفي مفاجأة. لا لا تقولي لهم. لا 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 هلا طاولة حطوها على جنب. ايوه نفك هذا ال stand ونحطه هون، مع انه كان بنفسي ب stand بس ما لقيناه. عن جد كثير كنت حابة احطه بالزاوية هنيك. نستناك. يلا يوسف حط لهم بطاريات، انت هدول كل شيء بده بطارية حط له بطارية. wow بس حلوة كثير. حاطينها شيء ده. لا ماما لا والله ما بنكسر ماما، هي خشب. هلا وقعت البطارية. واحد اثنين ثلاثة. بعدين يا عيني حلوة عن جد. بس خلينا أول شيء هذا ال stand نحطه هون جوا. ايه هون بالزاوية. حطوا مخدات. هي ولا هي؟ ذهبي وأسود، حط 4، 2 بيض و2 سود. يلا يا عيني عليك، يا عيني عليك يا لولو شطورة. هذا مكتوب على رمضان كريم. صح برافو لولو. ولا هيك؟ تمام يا عيني. شو رأيكم؟ حلو كثير. زبط مع اللون الأسود كمان. شو قعدتوا انتو؟ يلا لسه بدنا نرتب الطاولة. يلا غمضوا. ال stand الرمضاني. المصحف ابو يوسف هذا نسيانينه. هلا رح نركب هاي. يلا هاي. بتعرفش ما يتوسخ. طبعا ما انا غلفتهم عشان ما يتوسخوا. ايوه يا عيني عليكم. نطلع الفوانيس اللي جواته لولو. يلا طلعي شوي شوي. لولو حطت هي هون يا عيني. بلش الاجواء الرمضانية. شامة ريحه رمضان. oh my God انكسر الفانوس. الفانوس الكبير انا راح احطه هون. هذا الفانوس الثاني هيك حطيناه. يا عيني شوفوا guys شلون عملوا لولو ويوسف. يلا برافو ماما، كلتنا لازم نتساعد مشان نخلص بسرعة. يوسف انا هذا الفانوس بلزمني، حذر ليش؟ شو؟ ماما شو؟ راح اعملكم خيمة صغيرة. عن جد؟ yes. طب من وين ما نحن لا نحن رح نعملها. ليش رمضان شهر بس؟ قديش بدك رمضان؟ سنة. oh my God والله حلو رمضان. يا عيني هي حطيها على الطاولة دغري، لأنه أنا جبتها هي للطاولة خصنا. هذا هاي اللي بالنص وهي هون. هي هي يعني عن جد بتجنن. ايوه هيك بس مو مبينات. عن جد؟ ايه مو كثير مبينين، لو كانوا أكبر. طيب لا لا هون ولا هون، خلص حطوهن كمان جوا. ايه يا عيني بالله شلون التحفة الفنية حلوة صح؟ ماما هيك غير شكل. وقت مثلا بدنا ناكل مو بنحط هون ولا ما مشان اذا وقعوا ينحموا، ما يقلبوا ما يقلبوا بالضبط. قصدك الاكل ما يوقع هون؟ ايه هيك. oh my God بتحمي الاكل بالمخدات يعني. براءة الاطفال. هي هون مكان حلو. يا عيني عليك، ايوه انا هيك كنت مفكرة، يفكر بما افكر به. لولو يوسف تعالوا تعالوا خلص، شوفوا شو جبت لكم. الارض تكسر يعني علينا؟ تكسرون عليكم. بدي اضربكم فيهم، بدي بدي خيمة. برافو، رح اعمل خيمة، الخيمة اللي عندنا هي كبيرة كتير، قلت بما انه حابين فكرة الخيمة بنعمل خيمة صغيرة من هدول عصايات الممسحة. يا عيني عليكم، يلا يا عيني يلا محمد. لا ايه ايوه هيك ممتاز. أيوة. شوفوا لي هالخيمة guys، شو هالاختراع الحلو. حبيتي لولو؟ حبيت بس انا هلا هيك صارت الخيمة جاهزة، وهلا رح نحط عليها القماش بعدين بنشوفكم. يلا 1 2 3. وهيك الخيمة الرمضانية صارت جاهزة. شلون؟ سما ما شافت، عم نعمل لها مفاجأة. بدهم يفاجئوها فيها. يلا تعي يا سما، سما تعي شوفي المفاجأة. شوفوا guys احلى خيمة رمضانية من 3 عصي بس. ايوه واسهل ما في 5 دقائق سويناها. ايوه 1 2 3. wow بالله شلون؟ عملت لكم خيمة رمضانية ولا ما عملت لكم؟ بلا. مساواة رضا بين الطرفين، منه ما نعمل خيمة ونعمل خيمة. ب5 دقايق خلصنا. يا عيني عليك. رح نحط المخدات، يلا سما ساعديهم. لازم نغطوا العصاي بالمخدات. حط الفوانيس بس البني. يلا هذا بدنا نحطه هون لولو. بدي احطه هون. يا عيني عليك، برافو. وهون شو بدك تحطي؟ شوفي بدي احطها هاي مع هاي. يا عيني عليكي بتجنن. وهي وين بدنا نحطها هاي؟ wow حلوة. ماما بدي احط هاي هون. برافو، بالتنسيق كتير حلو. وانت يوسف وين مفكر تحط هاي؟ بس شيل هاي، هاي. إيه طبعا. ايوه بنشيل هاي وبنحط بدالها هاي. بعدين بنشغل الضوء مشان ما تفضى بطاريته. يلا على الفرن، يلا ماما. يا نايم وحد الدايم. اجا رمضان يزوركم. انا رتبت المخدات حلوين. بجنن. حط هون اسود، صار نفس ال design مع الجلسة. حطيت هون ابيض واسود، هون اسود وهون ابيض واسود، كتير حلو. وين احطها؟ نحط فيه القطايف برمضان، مو اليوم. يا صايم واحد دايم. انتي مسحراتية صرتي اليوم. هلا لازم نطفي الضوء ونورجيهم الزينة النهائية. ايه سكروا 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 مشان نتفاجئوا، بدنا نتفاجئوا ونتفاجئوا معه guys. Oh my God، يلا كنت عم بحكي لهم، كنت بدنا اياها ما لقيناها. شلون جبتها؟ نزلوا مرة ثانية. يطلع design غير شكل. تدخل هون مفاجأة. رح ادخل لجوا واخذ ال reaction تبعك. 1 2 3. شلون؟ ايه خلص. خلص رمضان. وانتم بخير. انت بخير. هذا ال stand مكانه هنيك، خلي بابا يحطه وراه لسه، بس نطفي الضوء. ايه هو مع طفي الضوء ببين اكثر واكثر. ايه شوف دايما. ايوه بالضبط. لولو دغري رح تطفي الضوء دغري. شوفوا guys ما شاء الله. شوف ايش فيها. خلص. ورا المخدات. هون زي لازم تكون الشاشة اجواء رمضانية. شفت هدول الاكسسوارات؟ هيك بناكل هون. ايه الجلسة الرمضانية. هون رح ناكل ضد الخيمة الرمضانية. ما بتكفي، ما بتسع صحون. اول رمضان لا، بس اخر رمضان انتو. عن جد. صحنين 3 راح يكونوا زيت وزعتر. لا انا بعمري ما سويت لكم زيت وزعتر. القعدة شوف بعد الافطار. ايه بس مو اكل. بعد الافطار بتطلع غير شكل. هيك خلصنا. لوحة كأنه لوحة. عن جد ما شاء الله. شوفوا guys اعطونا رايكم بالزينة الرمضانية. بس والله شلون خيمة ما حرمتم منا، عملت لهم خيمة بالاخير. شلون لولو حلوة الخيمة؟ ايه فكرت ما رح تعملي لنا خيمة. ها لولو دغري اخذت موقعها. الله يرحم هذيك الخيمة. guys اذا بدكم تشوفوا نحن خيمتنا الرمضانية كانت اكبر خيمة، روحوا شوفوا الخيمة الرمضانية. بابا جاب لك هدية جاهزة لتشوف شو جاب لك. يلا طلع بزوق انا. يلا 1 2 3. هذا شو؟ هذا فانوس. الفانوس من عند عمو رضا، خص نص للولو قال لي. بتعرفي تعملي مثله؟ لا بحسن اعمل. انت بتعرفي تعملي مثله؟ طيب اعمل. بتحطيه بغرفتك، هذا من عمو هدية لإلك. guys قيمونا الزينة. وهيك كان الفيديو لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الزينة، إذا ما عجبكم احكوا لنا. أهم شيء قيمونا الزينة هاي مين أحلى، هاي السنة ولا اللي قبلها ولا اللي قبلها؟ لا صح. هي طبعا. لولو حبت هي الزينة. وبس هيك كان الفيديو اليوم. لا تنسوا تحطوا ال like والاشتراك. ليه ما تحطوا اشتراك؟ ايوه حطوا لنا اشتراك و like وتعليق، اعطونا رايكم بالزينة، ضروري كثير اللايكات والتعليقات. اشتراكات اكثر. وبس. مع السلامة. افرجيكم الجولة النهائية. جاهزين للجولة النهائية؟ 1 2.